السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله الحصة ديال اليوم فهي مخصصة يعني التمارين الحساب المثلثي. دونك غادي نشوفوا اليوم كيفية يعني إيجاد حلول لمعادلة مثلثية. دونك كومون ريزودر اون ايكواسيون تريغونومتريك. دونك غادي نشوفوا الشكل الأول اللي هي دونك المعادلة ديال السينوس. فدونك غادي نشوفوا المعادلة اللي على الشكل سينوس إكس كتساوي مثلا 1/2. Donc, السؤال هو حل المعادلة résoudre l'équation dans R. نعطي حلول المعادلة غادي نعطيها في R. ممتاز. دونك القاعدة شنو كتقول لنا؟ دونك القاعدة في الحساب المثلثي دونك عندنا سي سينوس إكس كيساوي دونك هذه المعادله غادي نحاول نكتبها على الشكل ديال القاعده شنو كتقول لي؟ كتقول لي الا كان عندك سينوس اكس كيساوي سينوس واحد العدد الفا فان اكس كيساوي الفا زائد جوج كا بي بحيث كا ينتمي لزد. دونك هذا الحلول الاولى. الحلول الثانيه كيقول لي هي بي موان الفا بلس 2 كا بي tel que K, il appartient à Z. Très bien. Donc, عندي المعادلة ديالي اللي هي هذه. دونك سينوس إكس كتساوي 1/2. دونك غادي نحاول نكتبها على هذا الشكل أولا، ومن بعد إلا كتبتها على هذا الشكل فالحلول كنقدر نعطيهم يعني بطريقة سهلة ومباشرة. دونك فعندي 1/2. واش كنعرفوا شي عدد الفا اللي السينوس ديالو كيعطيني هو 1/2. دونك الا مشينا للدائره المثلثيه ديالي محور الكوسينوس محور السينوس. دونك 1/2 فشنا هي الزاويه اللي كتعطيني 1/2؟ فطبعا هي وحده من هاد الزاويتين، يعني وحده من هاد الافاصيل المنحنيه ولا من لي زابسيس كيرفيلين. هاد لابسيس كيرفيلين اللي كاين عندي هنايا هو بي اس سور 6. الا مشيتو فتحتو الدائره المثلثيه وقلبتو على الزاويه بي سور 6 غتلقاو ان السينوس ديالها هو 1/2. داكوغ. ولقاو حتى سينوس 5 بي سور 6 حتى هي كتعطيني 1/2. فانت خذ هذه او لا خذ هذه. دونك شنو هو العدد اللي السينوس ديالو كيساوي 1/2؟ هو سينوس بي سور 6. متفقين؟ دونك هو سينوس بي سور 6. اذا شنو غادي ندير انا دابا؟ هاد 1/2 غادي نكتبها على شكل هاد 1/2 غادي نكتبها على شكل سينوس بي سور 6 ياك متساويين. دونك غادي ناخذ المعادله ديالي هذه غترجع هي سينوس اكس كتساوي سينوس بي سور 6. متفقين؟ من بعد الا كتبتها على هذا الشكل هذا شنو كيعني لي هذا؟ كيعني لي ان الا كتبت سينوس اكس كتساوي سينوس الفا فان الحلول هما هادو. عندي جوج مجموعات ديال الحلول. دونك فالحل الاول الوغ لي سوليوشن شنو هما لي سوليوشن ديالي؟ سي اكس ايغال هنا الفا اللي هي بي سور 6 بلس 2 كا بي et x égale à pi moins pi sur 6 et c'est des pi ناقص alpha. Donc pi moins pi sur 6 plus 2 k pi. Donc الحلول عندي إما هذا ou bien هذا. Donc غنستعمل l'opérateur ou. Donc tel que k appartient à z. D'accord. Donc لقيت الحلول ديالي شنو كيبقى لي؟ كيبقى لي أنني نحسب هذه فقط. pi moins pi sur 6 شحال كتساوي؟ فهي 6 بي على 6 ناقص بي على 6. 6 بي ناقص بي هي 5 بي على 6. دونك وهذاك الشيء اللي شفنا في الدائره ان 5 بي على 6 او لا بي على 6 هما اللي كيعطيوني دونك الحلول ديال المعادله. دونك فغادي نكتب دونك مجموعه الحلول. دونك لونسومبل دي سوليسيون اس شنو كيساوي؟ فكيساوي لونسومبل لو بروميير اونسومبل المجموعه الاولى اللي هي فيها بي سور 6 داكوغ بلس 2 كا بي union 5 pi sur 6 plus 2 k
pi tel que k بحيث k ينتمي قلنا l'ensemble z وبالتالي كنكون انا حليت المعادله ديالي فاش حليتها في l'ensemble R. Très bien. دابا غادي نحاولوا ندوزو نشوفوا نفس المعادله نديروا ليها لا ريزوليسيون ديالها ولكن في واحد المجال. دونك غادي نحاولوا on va spécifier واحد l'intervalle sur lequel on va travailler.